وصلنا طلبيات كبيرة هاليومين، رح يكون الضغط كبير، أنت رح تتحملي مسؤوليات جديدة. الزلمة شغلها بطريقة كتير ذكية. نزلني هون. شو شو صار معك؟ أنا بعتذر. يا بنت الحرام، شو كيف؟ عملتي لي قبر ودفنتيني أنا وطيب؟ لغز الأقوياء، من الأحد للثلاثاء بعد الأخبار على LBCI.